السلام عليكم. درت معكم، شاركت معكم اخواتاتي، شاركت معكم كفته ديال الحوت ديال السردين، طحنتها. كفته ديال الحوت ديال السردين، طحنتها وسميتو طحنتها ودرت معاها الفلفله، قطعت الفلفله، قطعت الربيع وقطعت البصله وديك سميتو الثومه، وخلطتهم مع الكفته، كفته ديال الحوت. ها هي الكفته، كفته ديال الحوت، ها هي كفته ديال الحوت. ودرت عطريه، درت الكمون، درت البزار، درت سكينجبير، درت القزبر والملح على حساب الذوق كل واحد. ها كفته كتجي زوينه، ديروها في الفران في اللاطه، ديروها في الفران في اللاطه ولا بحال كانت كتجي شاربه في الفران وتجي زوينة مع الفلفله والعطريه، وخلطه مع الفلفله والبصله والعطريه كتجي زوينه. شتيها والعطريه والكمون، اول كمون خلطتها. ولا بغيتو ديروها في المقله ديروا شوية تاع الزيت، ما تقووش الزيت، ولكن هي الفران احسن، الفران صحي، الفران احسن، كتجي شاربه وتجي زوينة. السلام عليكم. انا درت الكفتة اللي غادي نشويها في الفران، كفته ديال الحوت. هانتي كفته ديال الحوت. هانتي كندير كفته ديال الحوت، كفته مخلطه مع البصله. البصله قطعت البصله، قطعت الربيع، شوية الثومه، شوية الفلفله العطريه، قزبر، الربيع، معدنوس، شوية البزار، شوية سكينجبير. كتجي زوينة الكفتة ديال الخلطة مع البصله والفلفله في الفران وشوية في الفران، كتجي زوينة. فيها الفلفله مقطعه والبصله مقطعه والربيع. اللي بغى يديرها في المقله يديرها، ولكن تاع الفران كتجي زوينة، كتجي شاربه وزوينه. تاع المقله هي كتجي زوينة، ما تقوش فيها الزيت. دابا انا غنديرها في الفران. ها هي دابا غنديرها في الفران، نديرها في الفران. ها هي الكفته اللي درت معاها سميتو البصله، قطعت معاها البصله والربيع والعطريه والكمون، قوم الكمون وسميتو والفلفله والكفته ديال الحوت، ودرتهم في الفران. ها اللي بغى يدير معاهم هادشي يدير، واللي بغى يدير معاهم شلاضه يديرها.